Et شوف هادشي لا في niveau éducatif، لا niveau social، لا niveau sportif، فاش ما بغيتي. اليوم هضرتي معايا على الكره، je pense que هاد la mini révolution اللي درنا حنا في الوداد اليوم راه a fait beaucoup de bien للبطوله، للتسويق، la valeur ديال البطوله. الانتدابات اللي جبتوهم. الانتدابات واللي هادي ان انا شاء معاه الله في فيها. المستقبل je pense que ça sera encore plus. ما غير اسمع هذا. باينه. جاوبك عليه. علاش المواهب ديالنا ما يلعبوش في بلادنا؟ انا ما غاديش نقول لواحد كويري بالزعط الا جيتي تلعب في المغرب، غنقول لا، مرحبا بك اخويا جيتي تلعب في المغرب. دابا هنا كترد على السي. لا، هذاك ودادي ديالنا صاحبي، ولكن انا ملي كتشوف اليوم des Marocains اللي قراو وخدموا في الخارج وجاو دخلوا للمغرب، علاش؟ حيت بغاو يجيو يخدموا. حتى هاد النوع ديال les sportifs حتى هما خصنا نعطيوهم غدا الارضيه باش يجيو يلعبوا. C'est vrai que انا dans le cas ديال les joueurs اللي جبت، الى حيدتي حب الوطن ما يجيوش. هادشي كيفاش قنعتيهم من الناحيه الماديه، مثلا زياش، امرابط؟ شوف، انا نقول زياش باش نختصر، راسنا معايا 25% ديال العرض اللي كان معطيه، c'est-à-dire راه سمح في 75%. وشوف، ماشي عرض اللي عطاه شي واحد، اللي عطاه واحد السيد صديقي كنعرف. واو، اشني 25% الدراري؟ 75% باش يجي يلعب في المغرب. اشني يتخلص غير 25% bro؟ صعيب ك joueur كاين هو. ملي زيد شنو داروا عينيها. زيد. قلت ليه tant que tu n'auras pas gagné، tu n'auras pas été champion في بلادك، tu n'es pas un champion à 100%. D'un côté oui. حيت هو دا championnat شحال من بلاد، دا Champions League. مع تشيلسي. مع تشيلسي. واش الراتب ديال 10 المليار في العام؟ 10 المليار. باش غتقدر تغرى هاد السيد باش يجي للمغرب؟ حب الوطن. انا لا يتمنى طلع تيلي جو الدراري مريك. الا بغيتي un jour تسالي ta carrière، خصك تسالي en ayant gagné le titre dans ton pays.